ما شاء الله لا اله الا الله. الان لا زال المطر يقف ويستمر، بس رش خفيف مثل ما انتم شايفين. هذا علينا في ثيث، هنا في بيت ابو عبد الرحمن، وهذه الارض. ما شاء الله لا اله الا الله. شوفوا على اللمبة، هذا رش علينا الان في ثيثي. والله يجيب الخير يا رب ان شاء الله. هذا ابو عزيز.